السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو اليوم سأتحدث عن اضطراب النوم الذي يزيد من التبول الليلي وانقطاع النفس أثناء النوم والاستيقاظات الدقيقة والنوم المتقطع. وأريدك أن تنتبه جيدا منذ البداية، لأنه من المحتمل أنك تعاني من هذه المشكلة منذ سنوات دون أن تدري. يعتقد الكثير من الناس أن الاستيقاظ مرتين أو ثلاثا أو حتى 4 مرات خلال الليل للتبول هو ببساطة أمر مرتبط بالعمر، شيء طبيعي أو لا مفر منه. لكن ماذا لو قلت لك إن هذا في الحقيقة قد يكون علامة واضحة على أن نومك يتم مقاطعته مرات عديدة دون أن تشعر؟ وماذا لو قلت لك إن جسمك قد يكون ينتج مزيداً من البول فقط لأنك لا تصل إلى مرحلة النوم العميق كما ينبغي؟ اليوم سنتحدث عن ذلك، وستفهم بالضبط لماذا يحدث هذا. معظم الناس لم يخبروا قط بوجود علاقة مباشرة وقوية للغاية بين جودة النوم والتبول الليلي. فاضطرابات مثل انقطاع النفس أثناء النوم والشخير الشديد والاستيقاظات الدقيقة والنوم المتقطع يمكن أن تزيد من إنتاج البول خلال ساعات الفجر، حتى عندما لا يشرب الشخص شيئا تقريبا قبل النوم. وهذا لا يجعلك تستيقظ مرارا فحسب، بل يحول ليلتك إلى سلسلة من المقاطعات التي تضر بصحتك الجسدية والنفسية. إذا كنت تعيش هذا الأمر، أريدك أن تبقى معي حتى نهاية هذا الفيديو، لأنك اليوم ستفهم السبب، والأهم، ما الذي يمكن فعله لتحسين الوضع. لنبدأ بالمعاناة التي تصيب الآلاف من الأشخاص. تذهب إلى السرير على أمل أن ترتاح، لكن جسمك يقرر إيقاظك بعد فترة قصيرة، مع ذلك الإحساس المزعج بأن مثانتك ممتلئة. تنهض، تذهب إلى الحمام، تعود إلى الفراش، تحاول النوم مجددا، وعندما تنام أخيرا تستيقظ مرة أخرى. يعيش الكثيرون بهذه الطريقة لسنوات ويظنون أنها طبيعية، لكن الحقيقة أن هذا التقسيم للنوم يدمر قدرة الجسم على التعافي، ويؤثر على المزاج، ويضعف التركيز، ويؤثر على التفكير، ويزيد التوتر، وفي العديد من الحالات يسبب القلق أثناء الليل. لكن لماذا يحدث هذا؟ يكمن التفسير في عمليات تحدث داخل الجسم أثناء النوم. أظهرت الدراسات التي أجريت في مراكز أبحاث النوم أن الأشخاص المصابين بانقطاع النفس أثناء النوم، على سبيل المثال، لديهم إنتاج مرتفع لهرمون يسمى ANP، وهو الببتيد الأذيني المدرر للصوديوم. يتم إفراز هذا الهرمون عندما يتعرض الجسم لانخفاضات متكررة في مستوى الأكسجين خلال فترات توقف التنفس في انقطاع النفس. فكلما توقفت عملية التنفس إيفن لثوان قليلة، يتلقى القلب نوعا من الإنذار، ويفرز هذا الهرمون الذي يعمل مباشرة على الكليتين، محفزا إياها على طرح الماء والصوديوم. بعبارة أخرى، حتى دون شرب أي شيء يبدأ جسمك في إنتاج المزيد من البول أثناء الليل. وهذا ليس أمرا نادرا، فقد بيّنت الأبحاث المنشورة في مجلات طبية دولية أن أكثر من 60 من الأشخاص المصابين بانقطاع النفس أثناء النوم يعانون من التبول الليلي، وهو الاسم الطبي للذهاب إلى الحمام أثناء الليل. أتريد معرفة الأكثر إثارة للاهتمام؟ عندما يعالج هؤلاء الأشخاص انقطاع النفس، على سبيل المثال باستخدام جهاز CPAP أو طرق أخرى يوصي بها الطبيب، ينخفض مقدار البول المنتج أثناء الليل بشكل كبير، أي أن المشكلة لم تكن في المثانة بل في النوم نفسه. يعتقد الكثير من الناس أن الشخير مجرد صوت مزعج وشيء يسبب الإحراج أو الإزعاج لمن ينام بجانبه، لكن الحقيقة هي أن الشخير الشديد قد يكون السبب اللي يجعلك تنهض عدة مرات للتبول أثناء الليل. فالشخير هو علامة على صعوبة مرور الهواء، وفي كثير من الحالات يعني أن الجسم يبذل جهداً ليتمكن من التنفس. هذا الجهد يسبب تقطيعاً في النوم، ويؤدي إلى استيقاظات دقيقة لا تلاحظها، ومع كل استيقاظ إيفن لو كان سريعاً، يفعل الدماغ آليات فسيولوجية توقظ الكليتين أيضاً. وعندما ينتقل الدماغ من النوم العميق إلى مرحلة نوم أخف، يفسر الجسم ذلك كوقت مناسب لطرد السوائل.
وهذا يفسر لماذا يقول البعض: أنا أنام ولكن لا أرتاح، ومع ذلك يستيقظون مرات عدة للذهاب إلى الحمام. ربما لم تلاحظ يوما الاستيقاظات الدقيقة، فهي سريعة جدا، تدوم لثوان معدودة، لكنها تسبب ضررا كبيرا في جودة النوم. وهنا معلومة مهمة أخرى: الكثير من الأشخاص الذين يمرون بليال متقطعة تماما لا يدركون أبدا أن هذا يحدث. يستيقظون متعبين، متوترين، أو يشعرون بنعاس خفيف طوال اليوم، ويظنون أن ذلك مجرد تعب يومي، لكنه ليس كذلك، إنه نوم متقطع. وكيف يمكنك أن تعرف إن كانت المشكلة في النوم وليس في المثانة؟ هناك بعض العلامات الواضحة جدا. إذا كنت تشخر بانتظام، خصوصا إذا كان الشخير مرتفعا، إذا استيقظت وأنت تشعر بالاختناق أو بجفاف الفم أو بصداع، إذا كان لديك إحساس بأنك نمت لكنك لم ترتاح، إذا كنت تستيقظ عدة مرات في الليل even دون الذهاب إلى الحمام، إذا كان نومك مضطربا أو أحلامك كثيرة ومكثفة، أو إذا استيقظت متعبا وكأنك لم تنم على الإطلاق. فكل ذلك قد يكون علامة على انقطاع النفس أثناء النوم أو النوم المتقطع. وهنا يرتكب الكثيرون خطأ شائعا، فبدلا من فحص جودة النوم يبدأون في تقليل شرب الماء بشكل مبالغ فيه، أو استخدام الأدوية، أو محاولة تقوية المثانة دون داع. بالطبع في بعض الحالات توجد أسباب بولية حقيقية، لكن قبل اتهام المثانة من الضروري النظر إلى النوم. فكثير من المرضى يقضون سنوات في علاج المثانة، بينما كانت المشكلة الحقيقية في الوسادة. الآن سنتحدث عن حلول عملية يمكن لأي شخص تطبيقها. أولاً، ضع وقتاً ثابتاً للنوم والاستيقاظ يومياً. يحتاج الجسم إلى الروتين والثبات لضبط الإيقاع اليومي الذي ينظم إنتاج الهرمونات المرتبطة بالنوم وبوظيفة الكليتين أيضاً. ثانياً، اجعل غرفة النوم مظلمة وهادئة وذات درجة حرارة مريحة. ثالثاً، تجنب المشروبات المنبهة مثل القهوة والشاي الأسود والمشروبات الغازية في فترة المساء. رابعاً، تجنب النوم على ظهرك إذا كنت تشخر، فالنوم على الجانب يمكن أن يحسن تدفق الهواء ويقلل من الشخير. خامساً، حاول تجنب كميات كبيرة من السوائل قبل النوم بساعتين إلى 3 ساعات دون مبالغة في تقليلها. سادساً، حافظ على وزن صحي، فزيادة الوزن مرتبطة مباشرة بانقطاع النفس أثناء النوم والشخير. لكن الحل الأهم هو إذا كنت تشخر أو تشك في إصابتك بانقطاع النفس أثناء النوم أو تستيقظ مراراً خلال الليل، فابحث عن تقييم طبي متخصص. فاختبار بسيط مثل تحليل النوم البوليسونوغرافيا يمكن أن يكشف بالضبط ما يحدث أثناء نومك. كثير من الأشخاص الذي عالجوا انقطاع النفس أفادوا بتحسن في المزاج وزيادة في الطاقة وانخفاض في التعب، إضافة إلى انخفاض كبير في عدد مرات التبول الليلي. ولماذا هذا الموضوع مهم جدا؟ لأن الليالي المتقطعة لا تؤثر فقط على راحتك، بل تؤثر أيضا على ضغط الدم، وتزيد من خطر أمراض القلب، وتضعف عملية الأيض، وتقلل الذاكرة، وتخفض القدرة على التركيز. تؤثر على إنتاجيتك ومزاجك وجودة حياتك. فالنوم الجيد ليس رفاهية بل ضرورة، وفهم أن التبول الليلي قد يكون انعكاساً لسوء جودة النوم هو خطوة أساسية نحو استعادة صحتك. والآن قبل أن ننهي أريد أوجه لك دعوة. هذا الفيديو جزء من سلسلة كاملة حول التبول الليلي، وفي الحلقات القادمة سنتحدث عن عوامل أخرى تزيد من الذهاب إلى الحمام خلال الليل، مثل الهرمونات والتغذية وعادات الحياة اليومية والمزيد. فإن كان هذا الموضوع يهمك وتريد أن تفهم كيف تحسن لياليك وجودة حياتك، فتابع الحلقات القادمة من هذه السلسلة. نسأل الله أن يمنحكم السلام والرحمة، وأن يرزقكم ليالي نوم منعشة حقا ومرممة للقوى.